السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده حل عرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا بدرو ماكنتاير داخل دي الحلبه، وبيقول ان الاسبوع اللي فات سي ام بانك جه واتكلم عني وهرب زي الجبان، وانا مش خايف من سي ام بانك، ولو انت من محبين سي ام بانك فانت غبي. فاهان الجماهير وقال ان هدفي دلوقتي مش سي ام بانك، هدفي الاول هو لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. فدخل داميان بريست وقال لي درو ماكنتاير انت عمال بتلوم الكل الا نفسك، فانا جيت ولو انت عايز تقول حاجه قولها قدام الشخص اللي انت عايز تقولها له. فدرو ماكنتاير قال له انا بحاول ان انا اعمل كده مع سي ام بانك لكن هو بيهرب مني كل مره، لكن انت جريء وكويس ان انت وقفت قدامي. درو ماكنتاير قال لي داميان بريست ان انت عباره عن بطل من ورق، انت نعم كويس بس ما تستحقش تكون بطل. داميان بريست قال لي درو ماكنتاير انا ممكن اسمح لك بان انت تقول لي انت بطل من ورق، لكن لما اقابلك هيكون يعني هتاكل الكلام اللي انت قلته دوت هتنهي الكلام اللي انت قلته دوت تماما وهتلغيه من دماغك، وانت عايز فرصه على اللقب، فانا اديتك فرصه على لقب العالم للوزن الثقيل. وخرج داميان بريست، ورحنا بعد كده لمباراه تاهيليه لكوين اوف ذا رينج بين ايو سكاي ضد شينا بيزلر، وشفنا شينا بيزلر بتضرب ايو سكاي قبل الماتش ما يبدا، لكن الحكام بعدوها عن ايو سكاي ولعبوا ماتش كويس. شفنا في النهايه فوز ايو سكاي واتاهلت لي بعد كده في مسابقه كوين اوف ذا رينج. وشفنا اثناء دخول ايو سكاي جليتش كيو ار كود، لو عملت له سكان هيدخلك على صفحه فيها 20 صوره، كل صوره فيها رساله معينه مكتوبه في ورقه. المهم ان اخر صوره فيهم مكتوب تاريخ 16/5/2024 الساعه 4، طبعا 4 بتوقيت امريكا يعني 11 بتوقيت مصر. يوم 16 ده اللي هو يوم الخميس الجاي الساعه 11 بالليل، ومكتوب تي وفي مسافه كده وفي الاخر ويتش، فممكن لو جمعتهم مع بعض يبقى تويتش. هل هيحصل حاجه على تويتش مثلا؟ ودبليو دبليو بتعمل ستريمات على تويتش مش عارف، بس لو بيعملوا يبقى منتظرين تلميح جديد يوم الخميس الساعه 11 بتوقيت مصر. نروح بعد كده خلف كواليس لذا جاجمنت داي، واقفين مع كارليتو، ويجي لهم داميان بريست وكارليتو يقول له ان انا عارف ان انت مش بتحبني، لكن احنا فيها بينا حاجات مشتركه، واحنا الاثنين بنكره ري ميستيريو، وممكن تستفيد مني وانا ممكن استفيد منكم، فاحنا ممكن نستفيد من بعض. فداميان بريست قال له انت ممكن تكون معاهم، هم مرحبين بيك بباقي اعضاء الجاجمنت داي، لكن انا مش مرحب بيك وانت مش مترحب بيك هنا. فكارليتو قال له ممكن نبقى اصدقاء في يوم من الايام، مين يعرف. بعد كده نكمل خلف الكواليس ونروح لألفا أكاديمي. تشات جيبل عمال بيهزق في ماكسين دوبري وأوتس وتوزاوا، وبيقول لهم ان انتوا بتفشلوا كل مره، وانا اتكلمت مع ادم بيرس وجبت لكم فرصه تانية النهارده. سامي زين انا عايزك يا اوتس تلعبوا النهارده وتفوز عليه، وانت يا توزاوا لاعب برونسون ريد وفوز عليه. سابهم ومشي علشان ايفي نايل تيجي ليه ماكسين دوبري وتقول لها انت مش محتاجه ان انت تقعدي معاه الفا اكاديمي وتستحملي ان هو بيزعق لك كل شويه، وليه ما جيتيش وقلتي لي ان انت كان عندك مباراه كان ممكن ندرب مع بعض. فماكسين دوبري قالت لها هو تشات جيبل قايل لي ما حد يعني ما اتمرنش بره الفا اكاديمي. رجع تاني تشات جيبل وقال لها روحي اتدربي، واتكلم مع ايفي نايل وقال لها سيبك من اللي عامله نفسها تايلر سويفت، خليك انت في نفسك ومالكيش دعوه بيها. بعد كده نكمل خلف كواليس لقاء مع نيو داي. كوفي كينغستون يقول ان انا هوري جونتر اللي يستحقه بسبب انه اصاب اكزيفير وودز، واكزيفير وودز بيقول اني كان نفسي يعني استمر في الحفاظ على لقب كينج اوف ذا رينج والليجاسي بتاعته، لكن للاسف اتصبت، وكوفي كينغستون هيجيب لي حقي وهياخد حقي النهارده من جونتر. بعد كده نروح خلف الكواليس للقاء او واقف ارتروس مع
ادم بيرس، ويجي لهم ذا ميز ويقول لي ارتروث انا عايزك قبل ما ندافع عن القابنا يا ريت تقول لي الاول قبلها. فقال له ما تقلقش احنا مش هندافع عن القابنا ولا حاجه. ادم بيرس قال له ما تقلقش احنا بنحدد مين المصنف الاول على القاب التكتيم. فميز قال مش عارف ليه انا لسه قلقان. دخلت كيانا جيمس وقالت لي ادم بيرس انا متطلعه للعمل معك والشغل معك ومتحمسه لده. ادم بيرس قال لها وانا كمان، ولو احتجت اي حاجه اتصلي بيا. بعد كده نروح لمباراه تاهيليه على لقب كينج اوف ذا رينج، وشفنا ليليان جارسيا المذيعه الداخليه السابقه ل WWE رجعت النهارده ويعني عملت زياره ل WWE. فبصراحه دي تاريخ، يعني فكرتني بذكريات كتير زمان في WWE. وهي اللي اعلنت عن مباراه كوفي كينغستون ضد جونتر في تصفيات كينج اوف ذا رينج، واللي لعبوا مباراه ممتازه بينهم بصراحه. قدر جونتر ان يخلي في الاخر كوفي كينغستون يستسلم ويفوز جونتر ويتاهل لنص النهائي. ونروح لخلف الكواليس، لايرا فالكيريا بتقول اني انا عملت افضل بدايه ليا في عرض الرو، وما كانش فيه افضل من كده ان انا اعمله. وعايز اقول لدامج كنترول انا هنا في عرض الرو مستمره فابعدوا عن طريقي. وبتقول لباكي لينش اني لو احتجتي في اي وقت مساعده مني انا موجوده. فشكرتها باكي لينش. وجت ليف مورجان بتقول لي لايرا فالكيريا ان انا موجوده لو محتاجه اي مساعده، وغلطت في باكي لينش. فلايرا قالت لها ايه رايك تقولي لها في وشها. جت باكي لينش وضربت ليف مورجان وقالت لها انا مش الشخص اللي بيخاف من المواجهات المباشره، ومشيت باكي لينش. نروح بعد كده لكاري جروس بيقول لي كوفي كينغستون خلف الكواليس ده انت عملت ماتش صعب لكن هتقدر تعدي المرحله دي. وسابه ومشي. وجه اكزيفير وودز بيقول له هو كان عايز ايه، قال له ما اعرفش. فاللقطه دي مثيره جدا للاهتمام بسبب ان اكزيفير وودز مصاب. فهل بنلمح ان ممكن نقلب كوفي كينغستون على اكزيفير وودز، لاني معروف ان كارين كروس هيل، وكون ان هو يروح لشخص فيس زي كوفي كينغستون ويقول له كلمه زي دي فيعني انت كده عايزه ينضم ليك. فهنشوف ايه اللي يحصل في الاسابيع اللي جايه. رحنا بعد كده لماتش بين برونسون ريد ضد اكيرا توزاوا، واللي كان ماتش سكواش. قدر برونسون ريد ان هو يفوز بسهوله على اكيرا توزاوا. ونروح لخلف الكواليس، جونتر ماشي هو ولودفيك كايزر. فالمذيعه تحاول تسال جونتر، قال له انا مش فاضي للكلام ده. اتكلم لودفيك كايزر وقال ان جونتر مش محتاج يثبت اي حاجه لاي حد، وشيمس شخص كويس ومصارع كويس جدا لكن عمره ما كسب جونتر ولا عمره هيكسبه. ولو قال عكس الكلام ده فانا هنا موجود علشان اتولى مسؤوليته. ونروح لمكتب ادم بيرس اللي واقف ويجي له نيو كاتش ريبابليك يقول له شكرا على اللي عملته معانا. وادم بيرس قال لهم انا متحمس اتعامل معاكم هنا في الرو، ويقول اني اعلنت عن ماتش رباعي فيتال فور واي لتحديد المصنف الاول لالقاب التكتيم بين نيو كاتش ريبابليك ضد جاجمنت داي ضد ذا كريد براذرز ضد اي او بي. ودخل كارين دخل برون بريكر وبيقول لي ادم بيرس كله بيسال انا ليه ما كنتش موجود في كينج اوف ذا رينج في منافسات تصفيات كينج اوف ذا رينج، وانا المفروض ان انا كنت استحق ان اكون موجود في التصفيات دي. سابه ومشي. فبصراحه لاني ادم بيرس قال السبب ان هو ما حطوش ان هو لسه جاي في عرض الرو ومحتاج ان هو يتطور شويه علشان يقدر يديله فرصه زي دي. لكن اعتقد هو في الحقيقه يعني سايبين حاجه تانية لبرون بريكر. اعتقد هم شايلين له حاجه تانية تقيله، بس ده اللي هنشوفه بعد كده في الاسابيع اللي جايه. ونروح لماتش تاهيلي على تصفيات كوين اوف ذا رينج بين لايرا فالكيريا ضد زوي ستارك. قدرت لايرا فالكيريا تفوز بالمباراة وتتأهل لنص النهائي. بعد كده نروح لخلف كواليس، جاي أوسو بيقول إن أنا فزت على فين بالر الأسبوع اللي فات،
وهفوز الليلة على إيليا دراجانوف رغم إنه مصارع كويس. ونروح لماتش بين سامي زين ضد أوتس، وقدر سامي زين يفوز بالمباراة علشان يدخل تشاد جيبل ويزعق لأوتس ويزقه، فيرجع تاني سامي زين ويضرب تشاد جيبل ويحاول يعمل له هالوفا كيك لكن يهرب تشاد جيبل، وتشاد جيبل يضرب أوتس بالقلم ويقول له انت السبب في اللي بيحصل لنا ده ويمشي. فخلاص كده احنا شايفين تفكك يعني قادم في الألفا أكاديمي. اعتقد ان خلاص لان تشاد جيبل هيل والباقي باقي الفريق كله فيس، فاعتقد هم يستحقوا احسن من كده. بعد كده نروح خلف الكواليس لبرون سترومان واقف مع ذا كريد براذرز ويقول لهم ان انتوا كويسين وتستحقوا يعني مكانة اعلى من اللي انتوا فيها دلوقتي. فجاله جيدي ماكدونا ويقول له ان احنا ذا جاجمنت داي بندير عرض الرو واحسن لك تبعد عن طريقنا واحنا بنحذرك. فضحك برون سترومان، يعني انتوا بتحذروني؟ ما لقيتوش الا انا اللي تحذروني. ونروح لماتش بين داكوتا كاي ضد باكي لينش، وشفنا اثناء الماتش تدخل لمساعده داكوتا كاي من دامج كنترول، وشفناهم بيطلعوا في نص الماتش وبيضربوا باكي لينش علشان يلغوا الماتش اللي ما بينهم. فتدخل لايرا فالكيريا تساعد باكي لينش، لكن تدخل بعدها ليف مورجان وتضرب باكي لينش من ظهرها وتمشي. ونروح خلف كواليس لإيليا دراجانوف اللي بيقول ان انا هنا علشان اعمل تأثير في عرض الرو مش بس علشان اكون موجود هنا، وانا فزت على ريكاشيه الاسبوع اللي فات، واللي عملته في ريكاشيه الاسبوع اللي فات هعمله ان اللي في جاي اوسو علشان اتاهل ولاعب جونتر اللي ما بيني وبينه يعني خلافات كتيره من زمان. فجاله جونتر وبصله وضحك ومشي. بعد كده نروح لماتش التصنيف المصنف الاول على القاب التكتيم، ماتش رباعي بين يو كاتش ريبابليك ضد اي او بي ضد جاجمنت داي ضد ذا كريد براذرز، ولعبوا ماتش ممتاز. شفنا اثناء الماتش دخل كارليتو وساعد ذا جاجمنت داي وخلاهم في الاخر هم اللي يفوزوا، بقوا المصنفين رقم 1 على القاب التاج تيم. واعلنوا ان عرض الرو جاي هيكون سامي زين ضد تشاد جيبل في مباراه بينهم، وفي نص نهائي كوين اوف ذا رينج بين ايو سكاي ضد لايرا فالكيريا، وماتش تاني نص نهائي بين جونتر ضد اللي هيكسب من إيليا دراجانوف او جاي اوسو. ونروح بعد كده خلف كواليس لريكاشيه دخل لإيليا دراجانوف وبيقول له اللي حصل بينا الماتش اللي فات والاسبوع اللي فات كان ماتش ممتاز جدا بينا، لكن المره الجايه اللي هنتقابل فيها هتكون النتيجه مختلفه، فانا عايزك تخرج دلوقتي وتروح تكسب التاج ده. ونروح لخلف كواليس برضو ذا جاجمنت داي واقفين مع كارليتو، يجي لهم داميان بريست ويقول لي كارليتو اللي عملته ده يعني كول وانت مرحب بيك هنا، وانت هنا مش بس علشان احنا يعني نحمي ظهرك او انت تحمي ظهرنا، انت المفروض كمان تشوف انت ايه اللي المفروض تعمله، وانا ما بحبش الاشخاص الجبناء. بعد كده نروح للنهائي او المين ايفنت، مباراة تأهيلية على كينج اوف ذا رينج بين جاي اوسو ضد إيليا دراجانوف، وعملوا ماتش كويس. قدر في الاخر جاي اوسو ان هو يفوز ويتأهل لنص النهائي علشان يقابل جونتر في نص النهائي. فدخل جونتر ويبص على إيليا دراجانوف وضحك، ويبص على جاي اوسو ووقف قدامه في الحلبة، وانتهى عرض ماندي نايت رو على كده. كان عرض كويس، شفنا انضمام يعني نقول انضمام كارليتو ل ذا جاجمنت داي، انهم خلاص هيبداوا ان هم يساعدوا بعض. في دي قصه لوحدها في جاجمنت داي. القصه الثانيه وهي داميان بريست اللي يعني منعزل يعني شويه كده عن ذا جاجمنت داي، بيحاول ان هو يكون في طريقه لوحده. والقصه الثالثه اللي في ذا جاجمنت داي هي قصه ليف مورجان مع دومينيك ميستيريو، فدي لسه يعني ايه ماشيين فيها بالبطيء. ذا جاجمنت داي بصراحه عاملين يعني عروض كويسه العروض اللي فاتت، فمعجب بيهم جدا بصراحه. شفنا برضو اثناء العرض ودرو ماكنتاير اللي بيرمي المشاكل كلها على الناس الا نفسه، وما بيلومش نفسه، بيلوم كل الناس الا هو. فهنشوف لو لما يقابل سي ام بانك ايه اللي هيحصل.
للاسف هم الاثنين مصابين يعني، فالموضوع يعني اضطر انه يتاجل فتره عن اللي بعدها. فعرض رو النهارده كان كويس، وتقييمي لعرض رو هو 8/10. المهم هو ارائكم فيه تعليقات، تقولوا لي رايكم في عرض رو وتوقعاتكم للعروض اللي جايه. وبس اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك، وتعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.